اتشي وي وي وا اتشي وي وي وا اتشي وي وي وا اتشي وي وي. واليوم اليوم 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 ونديرو حالة ونديرو حالة. واليوم اليوم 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 ونديرو حالة ونديرو حالة. احنا جينا والحفلة ماذا بينا، احنا جينا والحفلة ماذا بينا. واتك شبيلة الأميليا وما خلاو البراعم. واتك شبيلة الأميليا وما خلاو البراعم. فكرتونا في صغرنا ومعاكم فرحتونا. شكر بحي بوم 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 شكر بحي بوم. وهيو مبروك علينا هذه البداية وما زال ما زال. وهيو مبروك علينا وهذه البداية وما زال ما زال. Championné, championné, 1 million d'abonnés. Championné, championné, 1 million d'abonnés. 10 لجان دخلوا طنابر الرعد وفي لجان شعري. سيليما أوه سيليما أوه. رزق القال في دالي وقفوا معانا، حبينا تبارطاجيو هاد الفرحة معانا. وهيو مبروك علينا هذه البداية وما زال ما زال. وهيو مبروك علينا وهذه البداية وما زال ما زال. ويعطيكم الصحة ويعطيكم الصحة ويعطيكم الصحة ويعطيكم الصحة. Barème Test, c'est une expérience, c'est une bonne expérience pour moi. من أجمل الحاجات اللي صاروا لي في حياتي. Je la considère comme une deuxième famille. شفت كي تكون par exemple تغرق وتسنى في يد تجبدك، أنا جبدوني تاع يدين. خاوتك. Une vraie famille. Brahim Talks فيها 11 personnes plus 4 personnes اللي قاعدين خلف الشاشة اللي ما تعرفوهمش. كاين des producteurs de musique كيما جو، كيما وولدر، كيما فيبيانو، كيما خالد في la vidéo. En fait, c'est un travail de groupe. كل واحد واش يدير، شغل 10 يمدوا راي باش يخرج راي واحد، كل واحد يكمل الاخر في ال groupe هذايا. Généralement دائما نلقاو résultat تاعنا d'une façon ou d'une autre. Les plus beaux moments تاعي مع براعم هذوك شنو هو؟ كيما رانا شهر وحنا confinés كيف كيف، تشوف واحد صوالح تضحك في الليل في النهار. كي نرقدو والصباح نبدا تلقى هكا message bonjour tendance. كي تحط الفيديو تحطه في يوتيوب يكونوا 10 نستناو في الناس واش يقولوا، فاهم؟ Les gens يدعيو لك لوالديك، يدعيو لك بالنجاح. كي تخرج برا يقول لك والله غير عاودتك في عمري 50 سنة mais راني نتبعكم. انا اقسم بالله لحمي شوك. وحده بعث لنا message في la page، عندها وليدها في عمره 5 سنين jamais نطق في حياته، كيسمع في كوبلي تاع زين طيارة طيري بيا je pense et ben نطق. لحمي تشوك. Personnellement genre كي نخرج نكون نمشي في الزنقة نسمع ناس كون نمشي يقولوا لي بوراكا زروديه شاير، genre ما نعرفش روحي est-ce que نروح ندبز معاهم ولا نتصور معاهم. En fait, نكون مع براعم شغل un autre monde. كاين صوالح ما ينحكاوش، كاين صوالح يتحسوا. شو ما ايماجينيتاش بلي راح تجي 1 مليون في 3 mois برك، حاجة ما كناش نيماجينيو فيها كامل. كي نوض الصباح وشفتو قدامي هذاك ال trophée شغل العفسة، والله ما كنت نستنى فيها. ال trophée هذا تاعكم ça c'est grâce à vous en 3 mois لحقتونا وين ما كناش نيماجينيو نلحقو. On n'aurait jamais existé. يعطيكم الصحة بزاف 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 du fond du cœur. Grâce à vous اللي جبنا ال trophée هذا و 1 million d'abonnés. Merci pour 1 million d'abonnés sur YouTube. ولا غنحبوكم بزاف ومازال الخير القدام، وان شاء الله نبقاو toujours كيما هكا و toujours نفرحوكم، نبقاو groupe. يعطيكم الصحة و merci vraiment beaucoup du fond du cœur.